الوالد الله يرحمه، معناها كي كنت صغير طلعها فيا هو، خاطر كنت نشبه الممثل صغير طلياني، donc مشيت هكاك لتوا معناها يعيطوا لي نينو. طلعت صغير بالكدا بالكدا، ما دخلتش في الجو نتاع الماتشوات بكري، donc قعدت من 17 ل 18 وشوية نترينا مع ال seniors، نلعب les matchs amicaux واحد ونلعب مع ال espoirs شويه. بعد 19 سنة وليت titulaire معناها عند سي فوزي بنزرتي. احسن entraîneur معناها نقول اللي مرنيني هو سي فوزي البنزرتي، خاطر هو الاول entraîneur اللي عطاني chance معناها، ومعاه هو تعلمت برشا حاجات وكنت ناقص برشا حاجات علمهم لي هو. معناها اكثر entraîneur انا وقفها معايا surtout في ال période هذيك، خاطر ال période هذيك كنت في période خايبة برشا، tout d'un coup هو جا لعبني direct. اول ماتش في حياتي قدام جمهور ال club في رادس contre ليون، هذيك حاجة ما ننساهاش، والبطوله نتاع عمناول زاد حاجة ما عمري ما نمشي ننساها. اخيب مرة ال finale تاع الكاف اللي في فاس، هذيك اكثر ماتش وجعني معناها نتصور، خاطر مازلت في بدايتي وقتها وب 14 joueurs وصلنا لل finale، كنا معناها طمعنا باش نهزوها، و déjà كي ربحنا في l'aller في رادس، في ال retour كنا نجموا معناها نروحوا رابحين، زاد شوية من l'arbitre وشوية معناها هما déjà خدموا الخدمة غاديكا باش خرجت بلانتيات، ومن بعد بلانتيات معناها ضربات حظ، donc ما وفقنيش ربي ما هزيناهاش. هذاك الماتش الوحيد اللي معناها تأثرت فيه برشا برشا. ال principe نتاعي ملي انا صغير معناها نخدم نعطيها حقها الكرة، نعطيها 100%، l'hygiène de vie نتاعي معناها يلزمها تكون à la hauteur، معناها باش نكون حاضر chaque match معناها بال niveau باهي، ومن بعد الباقي على ربي. نجم كما نجم يوفقني ربي ونعمل ماتش باهي، كما نجم نجي في نهار خايب نعمل ماتش خايب. mais في carrière ي فما برشا عباد وقفت معايا، وفما برشا عباد معناها جات ضدي وقالت فيا كلام خايب. جمهور ال club انا نتصوره من اصعب ما فما في العالم، معناها خاطر ما تنجمش تقارنه بحتى جمهور. في des moments اللي صعاب تلقاه يغني حتى لل 90 ساعات، تبدا انت رابح 2-0 وال rendement مش باهي، تلقاه يزفر عليك. معناها حاجات، جمهور يحب الكره، جمهور يحب ال volume de jeu، يحب القليب ويحب الروح، يحب شكون يلعب على المريول، وكي joueur يبدا ماهوش mentalement ماهوش صحيح ما نجمش ينجح في ال club. جمعية سخونة ياسر، que ce soit من les médias جمهورها سخونة برشا، donc يلزمك تكون mentalement قوي برشا باش تنجم تكمل تلعب في ال club. انا احسن بطوله تعجبني هي البوندسليغا في المانيا، معناها نحب برشا الالمان، donc حلمي اني باش نلعب في المانيا في البوندسليغا الاولى. ان شاء الله علاش ليه معناها نمشي ونلعب. معناها calme ياسر برا، معناها ما عنديش برشا مشاكل ولا حاجة. donc في ال terrain هذيك يلزمك تكون تبدل ال caractère نتاعك، خاطر الكره تطلب منك انك تكون قوي، تكون صعيب، تكون agressif، تكون توجع، فهمت، باش العباد الكل معناها تقدرك وتقرا لك الف حساب كيفاش تلعب contre ك. فما حاجة في مريول ال club كي تلبس هكايا تحس؟ bien sûr، معناها كي باش تلبس مريول ال club راهي responsabilité كبيرة برشا برشا. عبارة لابس مريول البلاد كاملة، خاطر تحب ال club، تعرف نمشيو اي بلاصة في اي بلاصة في البلاد معناها تلقى جمهور ال club، حاجة ماهيش normale. donc كي تلبس مريول ال club تعرف على شنو قادم.